شلون اجواء حلوة. هسه الواحد يسوي جولة عاد وهو مرتاح. مراية المي صاير ما شاء الله. تدرون انا مستغرب شغله واحدة، شباب هالوقت اغلبها ما تعرف تسبح، يعني ذاك من ذاك اللي يعرف يسبح. لا والمصيبة حتى ابن الريف، هسه يابا ابن الريف واللي قريب بيتهم قريب عن النهر، تعرف تسبح؟ يقول لي ما اعرف. وشلون عرفت هذا الشيء؟ يعني هواي شباب يعني اللي اعرفهم اني يابا تعالوا نروح البحيرة، والله ما نعرف نسبح نخاف. ليش تخاف؟ ليش؟ والله ما يسوي شيء المي، هاك شوف كل شيء ما يسوي. بابا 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 ها عراقي، هلا يا صاحب النخوة. بقى عندي شوية شيبس خلي اكله.